حضرتك مين؟ أنا البندورة الحمراء. ايه؟ بندورة الحمراء. وحضرتك؟ أنا الجزائر قولي مخصوصوني. امال انت مين؟ أنا الموزة الأمورة. وحضرتك مين يا كابتن؟ أنا البرتقالة. ده حاجه حلوه قوي. لكن انت عمال تسأل انت مين انت مين انت مين، معرفناش انت مين يا حلاوة انت يا جميل. أنا النحل زناني. نحل. يا ولاد يا ولاد الكلب أنا النحل. يا ولاد الكلب. جنى تعالي، جناوي روحي، جنى خدي معي، جنى جيبي معي، جنى جنى جنى. حي البطاطا البطاطا يا كل الجماهير، والقصة ببساطة إنه طعمها شي غير. مسلوقة أو مقلية مفيدة طيبة وشهية. مسلوقة أو مقلية مفيدة طيبة وشهية. ومش كده وبس، لا بوشكاش محفوظ بيضحي النهارده. بروتين ونشا غني وفيتامينات كتير. أحلى مليون. كلم الحاج. شكلي أحلى. كلم الحاج. خفة وطول. ما هي كلم الحاج هي تقول ده مرمطك. الليمونة للأكلات العالم بيحبوها. لا كده الكلام اختلف. معلش يا حاج ما انتوا برضه بتشتروا راجل. يكون انتي شو طعمك؟ لا يا جماعه بقى كده، عارفين المنطقه اللي احنا فيها دي منطقه اعراض. اعراض؟ امال انت فاكر ايه؟ هي حصلت اعراض. اللي احنا فيه ده اعراض. طب وعلي بقى كده يا باشا. ايوه اعراض. اوعى من قدامي. دخلنا في اعراض.